سلام بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ هانين الحمد لله. انا في ليليس، يلا ندير لكم جولة وشوفوا. نعم مزيان مزيان. قميجه دابا شوفي شي قميجه، نص قميجه ولا تيشورت؟ كم ولا نص كم؟ نشوف نص ونشوف لكم. هنا كاين حوايج الوليدات، شوفوا هاد اللبيسات هادو زوينين، فيهم قويمجات والشورطات ديالهم كيجوني انا هادو عمليين، كيتلبسوا في اي وقت، هادو مبردين. ها هما عجبتني هادي، عطوني رايكم كي دايرة. قميجه كتكون برده وديال الصيف، ماشي الشورت ديالها هو هذا، خفيفة كما عارفين الوليدات دابا ما كيبغيوش يلبسوا داكشي اللي ثقيل، هادي جاتني خفيفة. كاين هذا الموديل هذا تا هو زوين، تا هو فيه قميجه وفيه، غنحير انا دابا فيه هادي وهادي، هادي تا هي زوينة. عندي 9 سنين، خصني 7 سنين، 6 سنين، 6 سنين وتجي صغيرة، ولكن المهم حوايج البنيات راه فيهم le choix، راه كاين داكشي كتير، حتى حوايج الوليدات كاينين، اللي ما بغاش يتقدى حويجات الصيف. دابا الناس كيشرو اللحم، مسوقينش الحوايج. كاين ما يتشاف، كاين ما يتلبس، كاين داكشي زوين بصراحة، شي مبرد، كسيوات، les robes، داكشي زوين، زاز. ها هي اللي مكتوبة قداش. كاين هنا اللبيسات تا هما زوينين. بنتي باغا سروال شارلي، نرجع ناخذ لها معاه الفوق. هنا كاين كساوي، الناس اللي كيبغوا الكساوي البنيات كاين كساوي. هنا كاين كسيوه صايات، و هنا كاين هادو السراول بالجيلي بالقميجه ديالهم شوميزه. كاين هاد اللبيسات هادو، راه كاين le choix اللي ما بغاش، كاين ما يتلبس. انا بحكم جيت قلت لكم جولة خفيفة ظريفة. هادو هما السراول اللي باغا بنتي انا، ما هادو بغيت ندي لها من هادو. ها هو الجين نتوما يعجبوهاش، وبصراحة هادو زوينين. 11 عام. فيه 14، ما عرفتش كيجي. وهذا غايد فيه شحال 11 عام. ما كاينش الفرق بين 14 و 11. المهم شوفوا، خليكم معايا تشوفين. شوف هادي شحال زوينة هاد الكسيوه، انا ما كتبغيش تلبس ليا كساوي، كيعجبوني انا وهي ما كتبغيهمش. كاين هادو، كاين هاد اللبيسات، هذا هادشي هو اللي كاين ديال الصيف دابا. كاين شي حاجة، المهم هاد اللبيسات هما كاين هادشي اللي كاين ديال الصيف. نطول لكم هنا باش تشوفوهم كاملين. دابا الماركة ملي كتلبس راه كتجي زوينة. شوفوا هادو شحال زوينين، هادي اللي فيها الكحل. تعطوني رايكم، قولوا لي كيف جاكم هاد اللبيسات اللي خديت، واش زوينين ولا ما زوينينش. اكيد غنشاركهم معكم ملي غنمشي للدار يقيسوهم، راه غنشاركهم معكم. ما تنساوش تلايكيو الفيديو، تابوناو في القناة باش يوصلكم الجديد. باي باي.